السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى يلقاكم الفيديو في صحه جيده وتكون على خير وبخير ويحق ربي جميع المتمنيات ديالكم. عشر مبروكه ان شاء الله، العيد ما بقى والو، ان شاء الله تعيدوا وتعاودوا بصحه وسلامه وانتم باش كتمناو. المهم الفيديو ديال اليوم ما غاديش يكون معايا فيه انا مالوغوزمون علاش هو خدام، وديجا الفيديو ديال اليوم انا غادي نحاول نبارطاجي فيه معكم ثلاثه من احسن لي زابليكاسيون ديال المونتاج. ولكن نورمالمون الا بارطاجيت معكم ثلاثه ديال لي زابليكاسيون غادي يجي الفيديو طويل عليها. غادي نحاول نقسم هذا الفيديو على ثلاثه ديال لي فيديو. يعني اليوم غادي نبارطاجي معكم واحد لابليكاسيون، وغدا وحده، وبعد غدا غادي نبارطاجي معكم وحده اخرى. المهم لابليكاسيون اللي غادي نسلطوا عليها الضوء في هذا الفيديو هذا هي لابليكاسيون ديال فيلمورا جو. فيلمورا جو ابليكاسيون واعره ديال المونتاج، اغلبيه ديال الناس جو بونس كيعرفوها، وحتى اللي ما كيعرفهاش انا جيت باش نعرفها لكم. هذا بيان سور ماشي يعني ماشي اشهار، ولكن هذا غير حيت بزاف ديال الناس كيكونوا ديبيتون في المونتاج، وما ديبيتون مثلا في يوتيوب ولا ما عندهمش واحد لابليكاسيون باش يمونطيو. نفس المشكل اللي لقيت انا، قلبت بزاف وشحال من ابليكاسيون تيليشارجيت ورجعت ديزانستاليت وعاوتاني، وباش يلا صدقوا لي هاد ثلاثه اللي لقيتهم يعني بيرفكت. دابا غادي نبارطاجي معكم اليوم كما قلت لكم لابليكاسيون ديال فيلمورا جو، كيفاش كتخدم، لي زيتاب ديالها. قبل بعد ما نبدا الفيديو ديالي، الناس اللي اول مره كيشوفوني وكيشوفوا لاشين ديالي انا وراجلي، ما تنساوش ديروا لنا سبسكرايب، تنزلوا ديروا لنا واحد سبسكرايب زوينه بحالكم، وتديروا لنا لايك، ديروا لنا كومونتير، وتفعلوا الجرس. الناس اللي ديجا مشتركين معنا في القناه ديروا لنا جيم، ديروا لنا كومونتير زوين بحالكم. المهم لابليكاسيون ديال فيلمورا جو ديالنا تقدروا تلقاوها في الاب ستور وتلقاوها حتى في البلاي ستور. يعني كاينه في الايفون، كاينه في السامسونج والاندرويد بصفه عامه. بوينو خليكم معايا، انا غادي نوريكم كيفاش كتخدم. يعني تقدروا سميتها ها هي، انا غنكتبها لكم هنايا ياك، و اللوغو ديالها وداك الشيء غادي نوريه لكم دابا في الفيديو ديالنا. خليكم معنا نمشيو حتى بلاصه. كنتمنى لكم فرجه ممتعه، وكنتمنى الشرح ديالي يجيكم بسيط وسهل وتفهموه. كنبغيكم بزاف. المهم لابليكاسيون هي هذه في الموراكو. اول حاجه انا مسحت كاع لي كوكي باش نبدا معكم من ا0 حتى انا. من يلا كتدخل كيعطيوك باش تاكسبتي لي كوكي ديالهم، من بعد كيعطيوك لي سيون. الا بغيتي في الموراكو برو كدير من بعد نوفو بروجي، كيعطيوك باش دير اوتوريزاسيون باش يدخلوا الالبوم ديالك. كتختار واحد فيديو اللي صورتيه وبغيتي تخدم عليه، اولا بليزيور فيديو انت حر. المهم في الاول ديالنا فاش كنبداو كتعطيك هذه ها هي كاينه في القدس. يعني الا بغيتي تقطع اي بلاصه بغيتي تقطع فيها الفيديو، كتبرك عليها، كتبرك على الفيديو اللي بغيتي تقطع، وكدوز هذاك الخط الكحل في البلاصه فين بغيتي تقطع. صافي كتولي كتبرك، كيتقطع اوتوماتيكمون. كتبرك لتحت في ديفيزي، كتقطع لك من اي بلاصه بغيتي في الفيديو. المهم هذه هنا كتحيد الفوليوم من الفيديو. بحال مثلا انا هذا الفيديو هذا صورته لكم ديجا وحيت منه الفوليوم ديالو، وكندير انغيسترمون دو سون. دابا اي بلاصه بغيتي فيها تحيد الصوت كتحيدو. كتقدر تكوبيي كيف ما كتشوفوني انا راني درت هنايا كوبيت الفيديو، واحد الفيديو كوبيته ورجعت مسحت داك الكوبي. دابا هنا كتسرع الفيتاس ديال اي فيديو بغيتي، بحال مثلا هذا كما شفتوا هنايا سرعت الفيديو ديالي كيف ما بغيت، وليت عاوتاني رديته ثقيل بزاف. المهم نقدر نلعب له في الفيتاس ديالو كيف ما بغيت انايا، وعلى القناه ديالي وعلى الحاجه اللي غادي تريحني. يعني دابا شفنا بزاف د الحوايج هنايا انك كتقدر باردون كتقدر تسرع، وكتقدر اي بلاصه بغيتيها تقطعها باش تسرعها. حيت انا كانت عندي قبل مشكل، الا كنبغي نزرب بلاصه كنبقى نحماق باش نقطع الفيديو. دابا فاسيلمون تقدر تقطع الفيديو ديالك من ما بغيتي وتزربو وتولي عاوتاني تقلو على حساب القناه ديالك نتايا. المهم دابا هنايا زربناه تقلناه طاطا. غادي نوريكم مثلا دابا غادي نوريكم
الميوزيك. دابا كنرجع هذاك الشيء كامل اللي درت باش ما يتخربقش ليا الفيديو، سمحوا لي تعطلت. كنرجع هذاك الشيء كله، ومن بعد دابا غنوريكم الميوزيك. يعني لي ميوزيك كاينين بزاف ديال لي شونسون اللي ديسپونيبل تقدر ديرهم في الفيديو ديالك. هنا انت والقناه ديالك، يعني الا بغيتي دير فيديوهات دير دي ميوزيك يعني اللي حيتاش ما يمكنلكش دير واحد لا شونسون فيسبوك، خاصك يعني في اليوتيوب باردون ما تقدرش دير واحد الاغنيه، يعني كتحتاج غير الموسيقى، ما تقدرش دير اغنيه باش ما يحبسولكش الفيديو ديالك. هادو لي زافي واعرين بزاف، يعني بزاف ديال الناس كيحتاجوا لي زافي. انا بعدا خصوصا كنحتاج لي زافي، مثلا كتكون شي حاجه كتضحك، شي موقف كتكون محتاج له ضروري افي. نتوما عارفين لي زافي شنو هما، يعني بحال دابا ديك بحال هكا. الناس اللي ما عارفين شنو هما لي زافي، يعني واحد الاصوات صغيره اللي كتحتاج في بزاف ديال اللقطات. يعني لي زافي موجودين في هاد لابليكاسيون وبكثره. انا هذه هي اللي عجبني، هادشي زعما اللي عجبني في هاد لابليكاسيون هذه وخلاها تعجبني وتحمقني ديال بصح. من بعد كتدير واحد اكستري دو لا ميوزيك. انا نشرح لكم كيفاش دير. مثلا كتجيب واحد الفيديو اخر عندك فيه الصوت، كتحيد داك الصوت اللي في داك الفيديو وكتركبه في الفيديو ديالك. يعني كتولي اي فيديو بغيتي عندك فيه مثلا مسجل الصوت وبغيتي تلصقه في فيديو اخر، كتهز داك الصوت اللي في داك الفيديو وكتلصقه في الفيديو بكل سهوله. هذه هي واحد الحاجه زوينه كاينه في هذه الابليكاسيون هذه. انا مأكده غادي تعجبكم نتوما لحقاش هذه زوينه بزاف. من بعد كاين لونغوجيسترمون، هي كتقدر دير انغوجيستري. دابا هذه هنا كنت مازال كندير ليكستري وكنوريكم، كنرجع حيدته باش ما يتخربقش ليا الفيديو باش ما نتلفش عليكم. المهم كاين لونغوجيسترمون، يعني كدير انغوجيستري ان صون. بحال دابا انا صورت لكم ديجا هذا الفيديو هذا ومن بعد درت له انغوجيستري، درت له انغوجيسترمون دو صون، عاد وليت كنسجل لكم لو صون ديالي. دابا التكست، اي واحد مثلا ما عندوش لونطري، حد باغي يدير واحد لونطري، مثلا انا كتبت لكم تما هاو تو، يعني كيف مثلا كيف تفعل هذه ولا شي حاجه بحال هكا، ما عرفتش كيفاش نشرح لكم. المهم كتختار الشكل ديال التكست اللي بغيتي وكيفاش بغيتي يكون مكتوب، اللون ديالو اي لون بغيتي. من بعد كتختار مثلا الا بغيتي دير له الخيال، ديروا غلا مثلا. من بعد كتختار الا بغيتي دير له الخيال، بغيتي ديروا فلو، بغيتي ديروا يعني بشكل بحال اللي هذه هي اللي تحتني. هانتوما غتشوفوا الشكل غادي يتبدل، ما عرفتش كيفاش ندير نشرحها لكم. المهم كتحكم في التكست ديالك كيف ما بغيتي. من بعد كتقدر تتحكم فيه كيفاش يدخل في الدخله، يعني كيفاش يكون هاد في هاد لونطري، واش يبدا ويمشي، واش يجي من الجنب، واش يطلع من الفوق، واش يهبط مثلا من التحت. المهم انت بحال دابا مثلا هكا هو هبط من التحت، انت كتحكم فيه كيف ما بغيتي في داك التكست ديالك. المهم جو بونس انتم شفتوا كيفاش خدم هاد لابليكاسيون بواحد الطريقه واعره و تري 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 فاسيل. المهم انا وريتكم دابا التكست. التكست كتقدر تكبرو شحال ما بغيتي، مثلا يبقى ديال الوقت تقدر تخليه غير مثلا 2 ثواني 3 10، تقدر تخليه في الفيديو كامل. يعني انت كتحكم في هذاك لو تكست شحال ديال الوقت بغيتيه يبقى عندك في هذاك الفيديو. المهم كتحكم فيه. دابا هنا كنت كنرجع انايا باش ما يتخربقش ليا الفيديو، كنرجع ولكن في الاخر ما غنبقاش نرجع جو بونس حيتاش عادي خليه هكاك، حيت انا داك الفيديو ديجا ما غنحتاجوش. دابا غادي نوريكم ستيكرز. يعني الا بغيتو مثلا الناس اللي هادو الا بغيتو ديروا برو، الناس اللي عندهم البرو غيستعملوا داك بي اف، ولكن الناس اللي بحالي بحال مثلا ندير فولو مي، دير مثلا سبسكرايب في القنت، دير لايك، تقدر دير مثلا داك الجرس. بحال دابا هنايا انا جربت لكم سبسكرايب وغادي نديرها في واحد القنت لتحت، يعني واحد المده زمنيه في الفيديو باش الناس كيديروا مثلا كتقول له تفعل الجرس، هذه كتكون باينه لتحت سبسكرايب. من بعد غادي نجرب لكم شي ستيكرز اخر وغادي نشوفوا مثلا هاد لايك نديروه. بلاتي اسمحوا لي. المهم هاد لايك هذا غادي نتحكموا فيه، نحيدوه من تما. غادي ما ادري 100 تعصبت.
غنعاودو دابا من الاول، ماشي مشكل نباسان هذا. ها نتوما، ها هي هاد لايك غادي نهزها، نقدر نتحكم بها نديها فين ما بغيت، المهم باش نحيدها من على وجهي. هذه حتى هي نقدر نتحكم لها في المده ديالها اللي بغيتها تكون فيها، مثلا 2 ثواني 3 4، يعني فوقاش تبان فوقاش تحيد. هادشي هذا كامل نتوما اللي كتحكموا فيه بيان سور. من بعد الا بغيت نعاود نزيد شي ستيكر ولا شي حاجه مثلا عرفتش صراحه الله شنو غنزيد، ولكن بحال دابا مثلا هذا نشوف هذا مثلا ليتس جو 5000 لايك ياك، يعني كتشجع الناس باش يديروا لايك، وهذه تقدر ديرو في اي بلاصه بغيتي. المهم هادو دابا ستيكرز كنت كنوريكم. من بعد دابا غنوريكم الا بغيتي مثلا تكوبيي شي ستيكرز يمكن لك تكوبيه، الا بغيتي دير تبيرسوناليزيه فين غيكون مثلا تقدر انا كنت كنهزهم لكم غير بيدي وكنكحزهم، ولكن نتايا تقدر تحكم فيهم بهادو، مثلا تهبطوا لتحت طلعوا الفوق قاعد في الجنب لتحت، المهم كتحكم به بهادو. ولا بغيتي يعني باش تجيك واحد الحاجه اللي سهل، هي انك تحركوا بيدك كيف ما كندير انا، كنهزو بيدي وكنديه فين ما بغيت. هنا الا بغيتي تقلبوا على اليمين الشمال اي بوز بغيتي دير له، ولكن الاحسن تخليه كيف ما كاين هو احسن ليك. دابا شفنا ستيكر، دابا غنشوفوا لي فلتر ياك. لي فلتر كاينين اغلبيه ديال الناس ما كيستعملوهمش، انا ما كنستعملهمش في اليوتيوب، ولكن المهم كاينين 2 ديال الانواع ديال لي فلتر، يعني فيهم واقيلا شي 10 ولا 12 وسي، هذا فيه اكثر من 12 هذا اللي كنشوف دابا. المهم اللي فلتر هانتوما كتشوفوهم، الا كنتم من عشاق الفلتر. انا ما شخصيا ما كيعجبنيش، يعني كيعجبني الفيديو يبقى سامبل في اللون ديالو، كيجي احسن وكيجي زعما فيه لو شارم ديالو من الاحسن. بلاش هذه دابا العشاق الفلتر، يعني كل واحد كتبقى حريه ديالو. هانتوما شفتوا لي فلتر اللي كاينين. بون هادو الناس اللي عندهم فيلمورا جو برو يمكن لكم تيليشارجيو اي فلتر بغيتوم. هاد لي فلتر اللي قدامكم، الناس اللي دراوش بحالي كيف ما قلت ديجا في اول الفيديو ما عندكم ما ديروا بها. المهم نشوف هنا كنرجع باش نحيد لي فلتر. المهم ما علينا، رجع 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 رجع. بون زيد ما شفنا لي فلتر، غادي نوريكم هذيك بيب لاش كتصلح، يعني بحال اجوتي بيكتشر ولا اجوتي فيديو. هذيك سيدي في مينا كنتو مثلا مصورين ديجا واحد الفيديو وبغيتو كيف ما درت دابا انا هذا الفيديو هذا في الاول، وكدير فيديو لتحت فين كتكون كتشرح. جو بونس نتوما راكم فهمتوني. يعني مثلا الا كنتي مثلا انا نوريكم كيفاش دابا، اسمحوا لي حيت ما لقيتش في الاول شنو ندير في لي فيديو. المهم هذا الفيديو هذا الو بلاتي ها هو. المهم انا درتو دابا في القنت، دابا غادي نشرح لكم كيفاش كتحكموا في هذا الفيديو هذا. الا كنتو مثلا مصورين شي حاجه وبغيتو تشرحوا على شي فيديو مصورينو ديجا وبغيتو تشرحوا عليه شي حاجه، كتحكم ليه في الصوت ديالو، كتحكم ليه في مثلا هذا في الصوت. دابا تحكملو في الفلتر، يعني ماشي في الفلتر، كتحكملو كيفاش داير هو، كيفاش بغيتي يبان، واش بغيتي يبان فلو، بغيتي يبان كلير، بغيتي يبان. المهم هانتوما كتشوفوا كيفاش انا كنبدل ليه دابا في لي فلتر ياك. كتحكم فيه كيف ما بغيتي، مثلا الا بغيتي يبان غير شويه فلو، بغيتي يبان كلير، بغيتي يبان مثلا فيه الوان بزاف، بغيتي يبان. المهم انت حر في داك الفيديو ديالك، كتديرو كيف ما بغيتي يكون. من بعد كتولي كتحكملو في الفيتاس حتى هو، كتحكملو الا بغيتي تكوبيه، الا بغيتي تقلبو، الا بغيتي المهم اي حاجه بغيتي ديرها في داك الفيديو كتكون انت حر. كاين لي زيفي زوينين، لي زيفي ديال التصويره. يعني مثلا الا كنتي كتصور في شي حاجه وبغيتي تدخل في شي تصويره اخرى فاسيلمون، ولا لا كنتي كدير شي انترو ولا شي حاجه، بزاف لي زيفي كيتحتاجوا بزاف صراحه الله. انا يعني كنحتاجهم بزاف، والناس كاملين كيحتاجوهم في الحق الله، خصوصا الناس ديال اليوتيوب. يعني انا هاد لابليكاسيون منين طحت عليها عجبتني بزاف، جاتني مانيفيك. هانتوما شفتوا لي زيفي اللي فيها، كاين بزاف ديال لي زيفي. المهم انا كنحاول نختار لكم غير شي وحدين باش تشوفوا
بحال مثلا هذا. المهم نتوما كتكون ديك الساعه عندكم حريه الاختيار، كتختاروا لي في اللي بغيتو، كتقدروا ديروا اكثر من افي واحد في الفيديو. المهم على حسب كل لقطه لافي اللي باغيين ديروا فيها نتوما. المهم هادو لي زافي، اسمحوا لي نو ثانكس. هادو لي زافي شفناهم من بعد. لي زافي شنو قلنا؟ دابا هنا كتشوفوا الفورما اللي بغيتو تكون فيها الفيديو ديالكم. نتوما كتقدروا تحكموا فيه بيديكم، وكتقدروا تحكموا به بهذيك الفورما اللي كاينه لتحت. يعني كديروا فورما ديال الانستغرام، ديال اليوتيوب، ديال التيك توك، فورما يعني عاديه هذيك 5:4. المهم نتوما كتكونوا كتحكموا فيه. مثلا هذه ديال تيك توك، هذه ديال اليوتيوب، هذه عاديه. كاينه ديال الانستغرام. نتوما كتحكموا في الفورما اللي بغيتو. اللي احسن من هذا كامل هو انه انا غنوريكم دابا انك انت اللي كتدير حتى لاغيير ديال ديال الفيديو كتحكم فيها. يعني انت هي كتقدر دير فيها باردون ما كطلعش هنا، خصني نعاود الفورما، ندير شي فورما بعدا عاد ندير داك لاغيير. المهم نخليكم مثلا هذه ديال اليوتيوب. انا غادي نخرج ونوريكم يعني كيفاش غادي ندير ليها. مثلا كديرها فلو، تقدر ديرها فلو 100%، تقدر ديرها تخليها عادي يكون كيبان، يعني كيبان الفيديو كيبان نيت. ولكن هنا كتقدر دير لون. اللي احسن من هذا كامل واللي زوين عجبني انا بزاف هو انك كتقدر دير واحد التصويره من الالبوم ديالك. انا غادي نوريكم دابا كيفاش ديروا. المهم هادو لي كولور اللي كاينين. دابا انا غادي ندير مثلا تصويره ديالي انا وراجلي في اللور ديال الفيديو، فهمتي؟ يعني كتحكم به كيف ما بغيتي. الا بغيتي كاع دير التصويره كدير. المهم هانتوما شفتوا معايا كيفاش كتخدم، سهله بزاف، تري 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 فاسيل. المهم الفيديو ديالي كان هو هذا انايا. انا غادي نوريكم شنو فيه. ها هما اللي هاي الكتابه اللي درت في الاول. درت عاوتاني ستيكرز ديال سبسكرايب، درت ستيكرز ديال لايك، درت عاوتاني واحد ستيكرز ثالث ما عقلتش شنو درت فيه. المهم انتم شفتوا بعينيكم هنا الفيديو فاش درتو. هنايا لي زيف ديال سميتو ديال التصويره. المهم نتوما شفتوا الفلتر، اي حاجه تبغيوها غادي تلقاوها موجوده. الا بغيتو يعني تيليشارجيو هذا الفيديو اللي صاوبتو، تبركوا في اكسبورتي في القنت الفوق على اليمين كتكون اكسبورتي صافي. كيبدا ينزل فاسيلمون، ما تخرجوش غير من يعني خليكم حالين لابليكاسيون وما تشدوش التليفون باش تيليشارجي لكم فاسيلمون. قلت لكم كيف ما وريتكم في الاول ديال الفيديو، قلت لكم غادي نوريكم ونحاول نشرح لكم على قد الفهم ديالي وداكشي اللي كاين. انا شرحت لكم وكنتمنى تكونوا فهمتوني كاملين. باقيين جوج ديال لي زابليكاسيون اخرين بلا ما نقول لكم السميه ديالهم باش يبقى الاثاره والتسويق. ان شاء الله في لي فيديو جايين غادي نوريكم داك لي دو زابليكاسيون اللي قلت لكم عليهم وحتى طريقه العمل ديالهم. النهايه ديال الفيديو ديالنا غادي تكون هي هذه. كنتمنى تكونوا استفدتوا كاملين من الفيديو. الناس اللي يلاه ديبيطون في يوتيوب، اللي ديبيطون في المونتاج، اللي عندهم يعني الفضول انهم يعرفوا كيفاش زعما كيفاش يديروا يمونطيو فيديو، كيفاش يعني بزاف ديال الحوايج. المهم كنتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو ديالي. كنبغيكم بزاف، ما تنساوناش بالدعوات ديالكم، ما تنساوناش باللايك وبالسبسكرايب وبالكومونتيرات الزوينين بحالكم. كنبغيوكم بزاف. باي باي.